في عالمنا اليوم، نحن غريقون في كم هائل من البيانات النصية غير المنظمة. فكروا فيها: مراجعات العملاء، مقالات إخبارية، منشورات على السوشيال ميديا. كيف ممكن نفهم كل هذا الكم الهائل من المعلومات؟ اليوم رح نتعمق في تقنيتين أساسيتين لحل هالمشكلة: تجميع النصوص ونمذجة المواضيع. وهنا يكمن الفرق الأساسي. خلونا نفكر فيها بهالطريقة. تجميع النصوص يشبه تماماً فرز الغسيل في سلال مختلفة، يعني هذه سلة الجوارب، وهذه للقمصان، وهذه للبنطلونات. لكن نمذجة المواضيع هذه كأننا نمسك قميصاً ونقول هذا مصنوع من 60% قطن و40% بوليستر، فالأولى بتنظم والثانية بتكتشف المكونات الداخلية. طيب، خلونا نبدأ رحلتنا من الأساسيات. قبل ما نوصل لثورة نماذج اللغة الكبيرة، كان في مجموعة من الأدوات الكلاسيكية اللي مهدت الطريق. يلا نلقي نظرة على هذه الأساليب اللي بنت عليها كل حاجة. تجميع النصوص في جوهرة هو عملية تنظيم على مستوى عالي. الفكرة إن كل مستند بيتعامل معه كنقطة واحدة في فضاء ضخم، والهدف بسيط جداً: نجمع النقاط اللي قريبة من بعضها في مجموعات أو عناقيد. طيب، كيف بيشتغل التجميع؟ العملية واضحة. الخطوة الأولى وهي الأهم هي إن نحول الكلمات لأرقام الكمبيوتر يقدر يفهمها. هذه العملية بنسميها التضمين، وهذه الخطوة بالذات، يعني تحويل المعنى إلى رياضيات، هي مفتاح كل شيء رح يجي بعدها. الخطوة الثانية، الخوارزمية بتستخدم هذه الأرقام عشان تحدد المستندات الأقرب لبعضها وتجمعها سوا. تاريخياً كان فيه لاعبين أساسيين في هذا المجال. الأول هو كي مينز، كان الأكثر شيوعاً، سريع، بس في مشكلة: كان لازم نخمن عدد المجموعات اللي نبحث عنها مسبقاً. أما الثاني HDP سكان، فهو أذكى شوي، يقدر يكتشف مجموعات بأشكال وكثافات مختلفة، وحتى يحدد المستندات اللي ما تنتمي لأي مجموعة أصلاً. الآن خلونا ننتقل لنمذجة المواضيع، وهنا الأمور تصير أدق. بدل ما نحط مستند في صندوق واحد وخلاص، نمذجة المواضيع بتقولنا: لحظة، هذا المستند عبارة عن 30% سياسة، 50% اقتصاد، و20% علاقات دولية. كأنها بتكشف لنا عن الوصفة السرية لكل نص. طيب، كيف بتسوي كذا؟ الأمر كله يعتمد على ملاحظة ذكية جداً. النماذج هذه بتبحث عن الكلمات اللي غالباً بتظهر مع بعضها بشكل متكرر. يعني لما نشوف كلمات زي صاروخ وقمر ومدار بتتكرر سوا، النموذج بيستنتج إن في موضوع خفي يربطهم، وهو في هالحالة موضوع الفضاء. ولسنوات طويلة جداً كانت خوارزمية LDA هي المعيار الذهبي في هذا المجال. هي نموذج احتمالي معقد، بس فكرته إن المستندات بتتكون من مواضيع، والمواضيع بتتكون من كلمات. كانت قوية جداً في وقتها، وكانت هي الخيار الأول للجميع. وهنا كل شيء تغير. دخول نماذج اللغة الكبيرة أو LLMs ما كان مجرد تحسين بسيط، لا، كانت ثورة حقيقية قلبت المجال رأساً على عقب. خلونا نشوف كيف صار هالشي. شوفوا هذا المخطط الزمني، بيوضح قديش التطور كان سريع بشكل جنوني. الشيء اللي أخذ 15 سنة عشان يتطور في العصر الكلاسيكي تم تجاوزه في كم سنة بس. إحنا الحين في عصر نماذج اللغة الكبيرة، والتكنولوجيا بتتقدم بسرعة خيالية. طيب، شو هو التغيير الجذري اللي صار؟ ببساطة، تضمينات نصية عالية الجودة من نماذج اللغة الكبيرة. وهذه مش مجرد أرقام تحسب تكرار الكلمات، لا، هذه تمثيلات رياضية بتفهم المعنى الدقيق والسياق، كأنها بتفهم النص فهم شبه بشري. وليش هي أفضل بكثير؟ لأنها ببساطة بتفهم إنه كلمة سيارة ومركبة لهم نفس المعنى تقريباً، وبتشتغل بشكل ممتاز مع لغات مختلفة. والأهم، بتفهم السياق بعمق، وهذا شيء كانت الطرق القديمة تعاني منه بشكل كبير. كل هذا التطور قادنا إلى بطل قصتنا الحديثة، بيرتوبيك. وهذا مش مجرد خوارزمية جديدة، لا، هو تتويج لكل التطورات اللي حكينا عنها في نهج واحد قوي جداً. وهنا الأمور بتصير مثيرة للاهتمام. السؤال ما عاد استخدم تجميع ولا نمذجة مواضيع. النهج الحديث واللي يمثله بيرتوبيك هو في الواقع مزيج من الاثنين. الحدود بين الطريقتين بدأت تختفي. خلونا نلقي نظرة سريعة على طريقة عمله. أول شيء، نستخدم نماذج اللغة الحديثة لإنشاء تضمينات سياقية عالية الجودة.
بعدين منبسط هذه البيانات ونجمعها باستخدام HDBScan، وهذا هو بالضبط تجميع النصوص اللي تكلمنا عنه. لكن السحر الحقيقي بيجي في الخطوة الأخيرة، استخدام تقنية ذكية لاستخراج الكلمات الأساسية من كل مجموعة، وهذا اللي بيعطينا مواضيع واضحة ومفهومة. والنتيجة هي الهدف النهائي اللي كنا نسعى له. بدل ما نحصل على مجموعة كلمات غامضة، بنحصل على مواضيع متماسكة ومنطقية، مواضيع يقدر أي إنسان يقرأها ويفهمها ويسميها بسهولة. تمام، بعد كل هذه المعلومات كيف ممكن نطبقها بشكل عملي؟ هذا القسم هو دليل سريع ومباشر يساعد في اختيار الأداة المناسبة للمهمة المناسبة، خصوصاً في وقتنا الحالي. هذا الجدول بيلخص كل شيء. يعني لو الهدف هو مجرد تجميع المستندات المتشابهة مع بعض، خطة نبيئة التجميع الحديث يكفي وزيادة. بس لو كانت الحاجة لمواضيع واضحة ومفهولة، هنا بيرتوبيك هو الخيار الأفضل، خصوصاً مع قدرة نماذج اللغة الكبيرة على اقتراح أسماء للمواضيع. ولكل حالة استخدام، سواء نصوص قصيرة أو بيانات ضخمة، صار في حل حديث ومخصص. إذن هذه هي الخلاصة. اليوم الخط الفاصل بين تجميع النصوص ونمذجة المواضيع صار شبه معدوم، ونقدر نقول إنه نمذجة المواضيع الحديثة هي في الأساس عملية تجميع قوية، بس مع إضافة طبقة ذكية من التسمية والتفسير بفضل نماذج اللغة الكبيرة. في النهاية، كل التقنيات هذه هدفها واحد: الكشف عن المعنى والبنية المخفية في بحر النصوص اللي حولنا. السؤال الأهم الآن، بعدما تعرفنا على أحدث الأدوات، هو: ما هي الأسرار اللي ممكن نكتشفها في بيانات ما باستخدام هذه القوة الجديدة؟